ولا كم عزيز كل جوزنا أبو تشينا يا نحن أميو ويلك كم عزيز كم فت حلف خسخة ده زحى عاد قانعو وقانع ما سمع قدي تا لما أنتي تا ما سمع خير مالتي زوتلتل زوتبوش دملاتا زوتروع وش أبو جمو قامنا بتخ إلي سلعة زح نمن على رسس كافز حلف خس قالوا تخيا واي بتخطب لحرقو يا ويلات بوش النهر لا تنقف دقني يا اول قلبا دخل ما حلفني واه ما حصخمي تنكروتو دحرباي حصخم داخل دوخو يا لما نسخ يا واذا شفه رجع على اخوي يا ابو طشينه بقول تعال نلعب عادي يا خلاص اول احنا ان حيانا بنغرا شيخ نداو عاتي اللغيه واي صحاياتي ان حيلموا صحاياسي سقل خيات مثل مدالحتي لالت نمطا غزع غبر الله نخو بناده نا فرنج خز دققنا فرنج لامصوا كتماريام صوا ولومي اسا حزلخ مصنخو دققيو قرص بنا دخل فتح خرويا داخل يخونه بالله እሺ أبزو كاوي عم أخدنه بور أتم تايو زيها أي موسيقى أنشف من مرزقه إذا ما نافرنج قرص بنايو ببرد سجارها يو أميو ما الحج عندنا عادي يوم أخذ حج لا يخون أيوة كان الجدار تصقل إذا ما زوجي تجار خبرد استيو يه أتترى متعبو ولا نعمل أفواه أتتاي هاي Papa minta uang dong buat shopping. هذه عادة قنقله هبه بعد فنج عدد ويتاتا علي دقا قبصاونا هذا تقرأوا اللي أتامين غن حيلهم حرام تاخو نادي هانيها هذا كي نفري Papa minta uang dong buat shopping. Saya harus pulang mahal juga no. Banyak. Limon panas. Oh, nyong.哎呦我的妈！喂嘞，来个哈尼安。哇！